تذكرين أول لقا كيف كان الانطباع؟ كانت الفرحة سما وكانت اللهفة وطن. تذكرين الصبح والشمس مع أول شعاع يوم كنا نسهر الليل كله في لحن. أعترف لك بأني اشتقت لك حد النخاع، وأعترف لك بأني لكل تفاصيلك أحن. ارجعيلي رجعيني، تعبت من الضياع، انت يطيب مني بواجد بعين الزمن. تشبهين أول لقاء وأنا أشبه آخر وداع، يعني عيشي دنيتك وأنا خليني أحن.